يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. السلام عليكم أعزائي ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على خير خلقه محمد وآله أجمعين. نقف في ذكرى تأبين أخ عزيز هو مصداق لما قيل في الخبر: مداد العلماء خير من دماء الشهداء. وصحيح أن ما يخيم علينا الحزن لفقد مثل هذا المقاتل، لكن المقاتل بالمحبر والمداد. لكن في الوقت نفسه أشعر بأن هناك جيش من نوع آخر لا يقاتل على أرض معركة محددة، إنما يقاتل فيما يعرف الآن بعالم الإنترنت، جيش قد تتخيل أنه متشتت من حيث المكان، لكنه متوحد من حيث الغاية والهدف. وما دعا الإخوان الأعزاء هنا في الكويت وهم بعيدون عن مدينة هذا المؤمن المجاهد إلا شعورهم بأنهم جيش واحد يقاتل بالقلم والمداد كل من يحاول أن يطمس الحقائق. وأعتقد من العلامات المميزة لهذا الإنسان أنه اختار مثل هذا الرمز لنفسه حينما اختار مرآة التواريخ. هذا التعبير بنفسه يدل على أنه ينطلق من وعي مميز، لأن كل المشكلة العلمية إخواني يكمن في طمس الحقائق التاريخية. فكان من الرائع أن ينبري من يكون مرآة صافية للتواريخ كي يكشف الحقائق لهؤلاء البشر المغرر بهم، وما أكثرهم وللأسف. حقيقة إذا أراد الإنسان أن يتحدث فقط عن نقطة علمية واحدة ستجد أن جل خلافنا مع الغير يكمن في معرفة ماذا أنزل على رسول الله صلى الله عليه وآله من غير تحريف ولا تحوير. ولذا الجهد العلمي أو الخلاف العلمي يدور حول ما هو الصحيح من التراث وما هو المحرف والمشوه من التراث. لكن اعلموا من المحرف ومن المشوه ومن الذي لبس الحق بالباطل: رجال التاريخ. ولذا تجدنا نحن أتباع أهل البيت نبني رؤيتنا للتاريخ على البحث العلمي لا على شيء آخر، على تنقيح الرجال. لكن الجهد والطرف الآخر تجده يصر على أن يثبت صلاح طبقة تاريخية من دون فحص وتمييز فيه، فيبني تاريخه على تغبش وعمى اسمه عدالة الصحابة كلهم، ثم يأتي بعد ذلك إلى ما هو أنكى، إلى عناد قوله
صلى الله عليه وآله: يا علي لا يحبك إلا مؤمن ولا يبغضك إلا منافق. فيقولون مبغضي علي ثقات الرواة، فيبنون صحة الأحاديث على رواة مبغضين لعلي. ولذا بطبيعة الحال سيكون التاريخ تاريخ مظلم مشوه، برز له هذا المؤمن لكي يكون مرآة صافية لهذه التواريخ. وقبل أن أنهي حديثي إخواني، أوجه بعض التنبيهات قد تكون لنفسي قبل أن تكون للجنود الآخرين الذين يقاتلون على أرض معركة الإنترنت بفكرهم وبقلمهم. أقول: ليكن نهجك أولا ما في قوله تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ولا تنسى قوله تعالى: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. أذكرهم بما ورد في نهج البلاغة أن أمير المؤمنين عليه السلام سمع قوما من أصحابه يسبون أهل الشام أيام حربهم بصفين، فقال لهم: إني أكره أن تكونوا سبابين، ولكن لو وصفتم أعمالهم وذكرتم حالهم كان أصوب في القول وأبلغ في العذر، وقلتم مكان سبكم إياهم: اللهم احقن دماءنا ودماءهم وأصلح ذات بيننا وبينهم واهدهم من ضلالتهم حتى يعرف الحق من جهل حتى يعرف الحق من جهل ويرعوي عن الغي والعدوان من لهج به. أقول: ضعوا هذه النصوص نصب أعينكم أولا، ثم ليكن منهجكم ولا تقف ما ليس لك به علم. احصل على العلم والنورانية. وقد يكون من إيجابيات عالم الإنترنت وهذا الاتصال، أعتقد يجب أن يكون عندنا نوع جديد من المتخصصين، بمعنى إلى هذا الزمان الذي مضى إما الإنسان متخصص حوزوي يدرس الأصول والفقه في الحوزات الشيعية، أو هو إنسان بعيد عن هذا التخصص. عالم الإنترنت وهذه المجابهات العلمية إخواني يفرض عليكم أنتم المتصدون أن توفروا نوعا من التخصص جديد. هذا التخصص قوامه أناس يعرفون كيف يتعاملون بنحو علمي وسليم مع التراث، سواء كان تراثا شيعيا أو تراثا غير شيعي. هناك قواعد علمية طويلة عريضة، والعالم الذي تتقاتلون فيه قتالا علميا عالم مادته الأساسية التراث وتنقيح التراث ودراسة التراث. إذا لا تدرس أصول الحديث وأصول الرجال ومعلوماتك عن علم الحديث وعلم الرجال والأسانيد والإجازات، أنا أعتقد سيكون عندك ضعف في هذا الجانب. يجب أن نؤسس تخصص يمكن كل هؤلاء الذين يواجهون منكري الحقائق، من يلبسون الحق بالباطل، يجب أن يسعوا لكي يوفروا مثل هذا التخصص، وإن لم يكن حوزويا بمعنى متفرغا لدراسة الفقه وأصول الفقه بالمنهج المتعارف فيه في الحوزات. أدعو بشدة لهذا الأمر، لأنه السلاح الذي تستطيع أن تجابه به التضليلات التي تسمعونها وترونها مكتوبة عند الخصم.
أسأل الله أن يتغمد الفقيد بواسع رحمته. الفاتحة على روحه الطاهرة، وصلى الله على خير خلق محمد وآله الطاهرين.